احنا هم نريد نكنك ربنا واحد. منو؟ قال يا بعد عمك. بعد عمك فكر الرمز نريد نكنك. صدق كذي تدلل. رحم الله وديك عمك. اوك عمي الشبكة full. رحم الله وديك عمي، سويت عليك زحمة. ان شاء الله اذا جددنا الاشتراك انا راح اخليك تكنك علينا، خوش؟ منو؟ اني عم بس الرمز. تدلل حبيبي. انت ابن منانو؟ ايه ابن منانو. شلون اخوك رابطه؟ والله زين. اوك حبيبي. تدلل بخدمتك، صدق كذي نمونه هو رمز. منو؟ انا علي. بس الملك. هلو حبيبي، تريد الرمز؟ ايه. انت ابن منانو؟ هات راوتر. ايه. هلو حبيبي. شلون اخوك شاحنة؟ ايه. وهذا الرمز. دلل حبيبي دلل. خدمتكم انا صدق كذي هو نمونه وراوتر. منو؟ انا. هاي بس الرمز. حبيبي تدلل خدمتكم هو رمز. انت شاحنة؟ ايه. حبيبي اخوك اشتراك شلونه؟ الحمد لله. تدلل خدمتكم صدق كذي. ثاني نجدد الانترنت، ثاني نجدد الانترنت. الله يعزنا على واحد بفلوسي. الرجال الصبح كنكون. شبكة full. بالبحر اليوم ما مكنك. وبكت مثل ما يعطون الرمز دي، مثل ما انا اعطيتهم بكت يعطوني ويقدروني. انا الله يساعدك حبيبي. حبيبي. بكت الرمز. والله ما اعرفه بس ابوي يعرفه. بس ابوك يعرفه؟ ايه. وش وقت تلقاه؟ والله هو بالدوام. يجي بالليل؟ يجي بالليل. زين اخوانك بعد شوي امر لهم القاهم؟ اي تلقاهم. يلا بعد شوي امركم، مشكور حبيبي. اني كنك لي. ما اعرف رمز. حبيبي كنك لي. ما اعرف رمز، ابوي ما قال لا تدخل اي واحد. يعني ابوك قال لك لا تدخل رمز مصطفى؟ ليش؟ احسن. لكم تذكرون ذاك الشهر كم واحد كنك علي؟ 5. 5؟ يعني تدرون 5 واحد الرمز ما ترضون تعطون اياه؟ ابوي ما يقبل. يعني هسه ابوك ما يرضى يعطي الرمز مو؟ ما يقبل. بسيطة، اعتبر هذا النون ماكو، اذا ما افلشه انا مو مصطفى. يلا دروح روح، انا اعلمكم بسيطة، راح اجيب الرشاشه واجيكم. دخل عندك حديدي حديدي حديدي. اخوي عامر اركض. نشوف شلون ما راح تعطينا الرمز. والله ودي من قرص صورتي فاتحة على النانو. هسه خلي فيكم النانو مالتكم، كل ما اقول لكم الرمز يقول ابوي ما يرضى، والله ما اعرف الرمز. هسه خلي فيكم بسيطة انا على.